نكمل المحاضرة أبنائي بناتي. لاحظوا العنوان Major Classes of Secondary Metabolism، الأقسام الرئيسية للمركبات الثانوية. Plants are generally classified according to the secondary metabolites which they produce. ممكن تصنيف النباتات على أساس ما تنتجه من مركبات ثانوية. This classification is called chemotaxonomy، تقسيم كيميائي. However, secondary metabolites are classified according to their carbon skeletal types or biosynthetic origins. ممكن أيضا أن تصنف على أساس الهيكل الكربوني لتركيبها الكيميائي. لكن generally classification of secondary metabolites based on carbon skeletal type is not used because their carbon skeletons are very long. لكن التصنيف على أساس الهيكل الكربوني لا يستخدم دائما. لماذا؟ لأنه التركيب الكيميائي لمعظم المركبات الثانوية يكون معقد، يعني ياخذ صفحة صفحتين 3 صفحات تركيب كيميائي معين. ناخذ الألكالويدز، القلويدات، ما هي مواصفاتها؟ إذن نتكلم الآن عن المركبات الثانوية، عن مجاميع المركبات الثانوية، ونبدأ بإيش؟ بالألكالويدز، القلويدات. The most important nitrogen containing secondary products، تعتبر من أهم المركبات التي تحتوي على النيتروجين. They are being found in more than 15,000 compounds، موجودة في أكثر من 15 أو تحتوي أكثر من 15,000 مركب. موجودة في أكثر من 20% من النباتات الوعائية. إذن they are being found in more than 15,000 compounds found in 20% of vascular plants. Nitrogen is usually part of a heterocyclic ring with N and C atoms، والنيتروجين عادة يعتبر أساس يدخل في الهيتيروسايكليك رينجز. نيتروجين كربون. Large pharmacological effects on animals، إلى تأثيرات طبية صحية على الحيوانات. أيضا دوائية. Most effective are deterring mammalian herbivores، وتكون من أكثر المواد الطاردة اللي موجودة لبعض الكائنات الحية. Livestock deaths due to over consumption of alkaloid containing plants such as lupins and ground cells. كثير من الوفيات تحدث للماشية بسبب تداخل في التغذية على بعض النباتات التي تحتوي على القلويدات، مثل إيش هاي النباتات؟ ليوبينز وجراوند سيلز. Often alkaloids are used as medicines for humans، وفي الغالب ممكن استخدام القلويدات كدواء للبشر. Some examples، بعض الأمثلة عن هاي المركبات اللي تتبع إيش؟ تتبع القلويدات: المورفين، الكوداين and scopolamine. لاحظون معظم الأدوية تقريبا يعني من الأدوية الشائعة. وكذلك حتى المخدرات
cocaine, nicotine, and caffeine used as stimulants and sedatives. وموجودة أيضا في المواد المخدرة سواء المنبهة أو سواء المهدئة. المجموعة الأخرى هي التربينويدز. They produced مواصفاتها ما يلي. They produced from the mevalonic acid pathways. تنتج من خلال مسلك mevalonic acid. They function as herbivorous deterrents. تستخدم أو وظيفتها طاردة لأكلات الأعشاب، حشرات أو الآخر. They can be produced in response to herbivores feedings and to attract predatory insects and parasites of feeding herbivore. وممكن أن تنتج مواد طاردة ومواد جاذبة في نفس الوقت. They are constituents of essential oils. تحتوي على الزيوت الأساسية. Building blocks 5-phi isoprene unit. They are classified by the number of isoprene unit وتقسم على الأساس مقدار ما تحتويه من isoprene units. وكذلك تصنف على أسس أخرى. فينولات. المجموعة الأخرى فينولكس. فينولات هذه secondary metabolites which contain a hydroxyl functional group on an aromatic ring. إذن مركبات ثانوية تحتوي على ال OH hydroxyl group في حلقة الرينج السداسي في الحلقة الأروماتيك المغلقة للكربون، ذرات الكربون. They are heterogeneous group. تعتبر heterogeneous. Some are مواصفاتها some are water soluble only in organic solvents. وتمسحوها من عندكم لأنه كلمة داخلة هي some are only soluble only in organic solvents. بعضها يكون ذائب في المذيبات العضوية فقط أو يذوب في المذيبات العضوية. some are water soluble. بعضها يكون ذائب في الماء الكربوكسيليك acids and glucosides. some are insoluble polymers. بعضها غير ذائبة لا المذيبات العضوية ولا في الماء. Many serves as defense compounds against herbivores and pathogens. العديد منها يستخدم كدفاع، يستخدم النبات ضد أكلات الأعشاب وضد الأمراض. أكلات الأعشاب من كل شيء سواء كانت حيوانات كبيرة أو صغيرة أو حشرات إلى آخره. Other functions in attractant pollinators and fruit dispersers. له وظيفة أخرى تعمل كجاذبة. ليش؟ يعني تعطي ألوان وعطر ممكن أن يجذب الحشرات وتساعد في عملية التلقيح. هذا الجدول يعني أيضا في التصنيف يساعد في التصنيف. جدول رقم 2 table number 2 shows the major classification of plant secondary metabolites with examples
of compounds in each class. في هذا جدول تصنيف major class and subunit class. Then major class of secondary metabolites of SM و subunit of secondary metabolites. هنا أمثلة ناخذ على اليسار تربينويدز وأمثلة واضح، وفينوليك مقابلها أمثلة نيتروجين and sulfur containing اللي تحتوي على النيتروجين والسلفر وأمثلة مثال، ونيتروجين تحتوي على النيتروجين فقط وأمثلة. واضح شباب؟